أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد ومرة جديدة من إيطاليا، وتحديدا من مدينة الحب والرومانسية والجمال والقوارب والأنهر من فينيسيا. فينيسيا بلد المليون قارب. هون حتى اللامبورغيني الإيطالية ما بتسوى شيء، لأنه القوارب هي وسيلة النقل الوحيدة. فينيسيا بتتألف من 118 جزيرة متصلة ببعضها ب 400 جسر، لهيك إذا حابب تجي فلا تقل الشناتة. فينيسيا بتستقبل بالسنة أكثر من 20 مليون سائح، عدد سكانها 50,000، يعني أغلب الناس هون سياح فقط. وبآخر 50 عام قل عدد السكان من 120,000 ل 50,000، وبيقولوا الخبراء إنها رح تصير مدينة أشباح بحلول عام 2030. رح يزورها السياح نهارا وتكون خالية مساء. لما اللي كنت عم اجمع معلومات عن فينيسيا لقيت انه ما فيها كتير معالم سياحية، لانه هي بحد ذاتها معلم سياحي. لهيك الفيديو رح يكون مختلف شوي، ما رح رتبه حسب المعالم السياحية والمناطق والقصص، رح يكون فلوج سياحي وين رحنا شو اكلنا. خلونا نبلش بالاوتيل. ما رح فرجيكم غرفة هلا لانه مكركبة. اوتيل بصراحة مو زيادة، شوي قديم والسيرفيس مو هالقد، بس اللي بيشفع له هو المنظر اللي بتشوفوه من الشباك. شوفوا بالله على هالمنظر. ومثل ما شفتوا كل شيء بصير هون بالقوارب، حتى الإسعاف والشرطة، وطبعا المواصلات العامة اللي بسموها فابوريتو، اللي هي مثل فكرة الباصات ولكن على شكل قوارب. ولتستخدموها تحتاجوا تشتروا تيكت من الماكينات الموجودة بكل مكان جانب المحطات، واللي فيكم تشتروا منها بطاقة ليوم أو يومين أو 3. في أيضا تاكسي أو ووتر تاكسي، اللي هي سفينة بتاخدكم لوين ما بدكم لحالكم ولكن غالية كتير. أنا بنصحكم ما تاخدوا لا مواصلات عامة ولا تاكسي، لازم تمشوا لتكتشفوا الشوارع الضيقة وتشوفوا الأماكن الساحرة اللي ما بتكتشفوها غير لما تمشوا بتضيعوا. الطبيعي جدا انه تضيع 3 4 5 6 مرات باليوم، ما في اي مشكله بالموضوع لانه الشوارع كتير حلوه، بس انه عادة تضيع. فلما بدك تروح مشوار حط بحسبانك انه الوقت رح يكون مضاعف، لانه الجوجل مابس نفسه فايت بالحيط. بالنسبه للمطار فبيبعد شي نص ساعه عن فينيسيا، والروحه سهل كتير. كل اللي بتحتاجوه هو الباص رقم 5، والتيكت بتشتروها من المطار مباشره، بتكلف 10 يورو. اذا حبيتوا فيكم تاخدوا روحه ورجعه ب 18، هيك بتوفروا لبعدين لما تكونوا ترجعوا على المطار. اما اذا جايين بالقطار من مدينه ايطاليه ثانيه فرح تنزلوا بستاسيون دي فينيسيا سانتا لويزا. اللي احلى شيء فيها انه اول ما تطلعوا منها بتحسوا حالكم طلعتوا على عالم ثاني، منظر خيالي. اغلب السياح اللي بيجوا على فينيسيا بيجوا من برا فينيسيا، بيجوا يوم وبيروحوا، فبيجوا غالبا باوقات الظهر، يعني من بعد الساعه 10 12. لهيك اذا فقت بكير الساعه 6 7 وطلعت تمشيت بتلاقيها فاضيه لك لحالك. أنا حالياً بساحة سان ماركو، المركز تبع المدينة وقلب النابض تبع فينيسيا. إذا مو عارفين وين بدكم تبلشوا فهون المحل المناسب. هون بتشوفوا تقريباً كل المعالم السياحية. وأحلى شيء بالساحة هي كنيسة سان ماركو، اللي بيقولوا لها الكنيسة الذهبية لأنه مطلية بالذهب، ولهيك الرسومات محتفظة بالألوان الرائعة وكأنه امبارحة انرسمت. تيكت بتكلف 3 يورو، ولكن الدور طويل كتير. إذا حابين تتخطوه فيكم تشتروا بطاقة سكيب ذا لاين من موقعهم الرسمي ب 6 يورو. على نفس الموقع فيكم تشتروا تيكت لتطلعوا على البيل تاور وتستمتعوا بالمنظر البانورامي لفينيسيا. تيكت بتكلف 10 يورو، ولكن إذا حابين تتخطوا الدور تشتروها أونلاين ب 12. بنفس الساحة بتلاقوا قصر دوجي، اللي كان مقر لدوق إيطاليا بوقت اللي كان الدوق هو السلطة الأعلى لجمهورية فينيسيا. حالياً صار متحف مشهور، تيكت تبعه بتكلف 30 يورو. مثل ما شايفين المنطقة هون كتير مزحومة، لأنه هذا الجسر اللي وراي أشهر جسر بفينيسيا، اسمه جسر التنهيدات. ليش؟ لأنه موصول بالمحكمة اللي كانت تودي على السجن. قصر الذوق اللي كان هون كان فيه محكمة، ولما اللي كانوا المساجين يتحاكموا كانوا يروحوا على السجن، بس كل اللي كانوا بدهم يروحوا على السجن يضطروا يمروا بهذا الجسر، فسموه جسر التنهيدات لأنه شاهد على تنهيدات كثير من المساجين اللي راحوا لحكم إعدام أو غيره. وبعد 5 ساعات بساحة سان ماركو كنا هون راح نموت من الجوع. لقينا محل قريب من الساحة اسمه دالمورو، واللي عامل فكرة ظريفة وجديدة، واللي هي باستا تو جو. هلا شكلها عادي،
بس اذا عنده هالزحمه لازم تكون طيبه. لا والقعده بربكم شوفوا على هالقعده. واو. بس خلوا محل الحلو لأنه قريب من هون بتلاقوا أطيب محل آيس كريم بالبندقية، محل سوسو. وانا على الطريق ماشي بالصدفه لقيت اطيب محل شوكولا بالعالم. حلو انه فيكم تجربوا اي شيء قبل ما تاكلوا، بس بتروحوا بتقولوا لها وبتعطيكم هي اي شيء حابين تجربوه. عندهم كل شيء تيستر وكتير طيبين، فعلا طيبين. من الأشياء اللي رح تشوفوها كتير بالأسواق هي أقنعة الكرنفال. الكرنفال السنوي بالبندقية له أهمية كتير كبيرة عند سكان فينيسيا. كلمة كرنفال جاي من الكلمة اللاتينية كارنم ليفار اللي بتعني قضاء على اللحوم. بيعنوا هون وداعا للحوم، لأنه الكرنفال هو احتفال لاستقبال الصيام وبيصير قبل فترة الصوم. بفينيسيا ما في حياة بالليل، الشوارع بتكون فاضية وعتمة. المكان الوحيد اللي فيه حياة وعادات حلوة هن المطاعم بجانب جسر ريالتو المشهور. المطاعم أسعارها سياحية والأكل فيها عادي، لا يرقى لطعمة الأكل الإيطالي، يعني السعر كله بتدفعه للمكان وللقعدة. يعني المكان بشكل عام كتير حلو، الأكل عادي. بس في شغله انا اكتشفتها انه بفينيسيا اللي عم يشتغلوا بالمطاعم غالبا ما هم ايطاليين اصلا، لانه مثل ما حكينا انه هاي المدينه رح تصير مدينه اشباح، يعني ما فيها كتير سكان، فما فيها كتير ايطاليين. غالبا اللي عم يشتغلوا هون وفاتحين مطاعم هن الناس من برا ايطاليا، فالاكل طبعا ما رح يكون بنفس مستوى روما وميلانو. فاذا انتم جايين لهون ومتوقعين تاكلوا اكل ايطالي ما تشدوا ايدكم كتير على الموضوع. الاكل عادي، مو سيء بس مو كتير طيب. في شغله كمان لازم تعرفوها انه بالمطاعم في شيء الخدمه للسيرفيس، او هذا بيكون تقريبا بين 5 وال20 يورو، ما لازم يكون اكثر من هيك. بياخذوه مثل كانه عم تعطوا بخشيش، بغض النظر اذا حابين تعطوا او لا بياخذوه. بايطاليا بشكل عام مو بس بفينيسيا، اذا كان كتير مبالغ فيه فماكم مضطرين تدفعوا، فيكم تعملوا مشكله وتقولوا لهم تطلبوا لنا الشرطه، فهني رح يخافوا، شرطه السياحه طبعا، فما رح يطلبوها، بس لازم يكون هو تحت ال20 تقريبا. تاني يوم بفينيسيا، وبما انه الجو اليوم كتير حلو فحاجزين على جزيرتين، وحده اسمها بورانو وحده اسمها مورانو. هاي من الشغلات اللي لازم الواحد يعملها اذا اجى على فينيسيا. فيكم تحجزوا عن طريق Get Your Guide، رحله مع قارب، هن بياخذوكم وهن بيجيبوكم، كلف تقريبا 20 يورو على الشخص. بيعطوكم مكان الالتقاء والساعه بالضبط، في ساعه 10، في ساعه 1، في ساعه 11، بتروحوا لهنيك ومن هنيك بياخذوكم على الجزيره. مورانو مشهوره بصناعه الزجاج، رح ياخذوكم على معامل تشوفوا فيها كيف عم يعملوا الزجاج. اما بورانو فمشهوره بالبيوت الملونه اللي فيها، ومكان رائع للتصوير. التور بتبلش بجزيرة مورانو، تحديدا بواحد من معامل الزجاج، لحتى تشوفوا عرض مباشر كيف بيشتغلوا القطع الفنية بحرفية. بعدها بيكون عندكم ساعة تكتشفوا فيها الجزيرة قبل ما تكمل الرحلة على جزيرة بورانو اللي بيسكنها أقل من 2000 شخص، مشهورة بجمال ألوان البيوت اللي فيها. مكان بياخد العقل، يعني بتحسوا حالكم عن جد باستوديو، بتحسوها هيك تركيب. واحلى شيء انه في عندهم شغله هون، بدل الباب بتلاقوا برتاي، لانه بالجزيره بيعيش 2000 شخص فقط، فكلهم بيعرفوا بعض، فعلى طول الباب مفتوح، وهن بيفوتوا وبيطلعوا عن بعض كل الوقت، فحتى ما يضلوا يفتحوا الباب ويسكروه، الباب طول الوقت مفتوح، وحاطين بس برادة قدام.
الرحلة كانت رائعة كتير حلوة، من أحلى الشغلات اللي ممكن تعملوها بس تكونوا هون. وعن جد إذا ما عملتوها بيكون راح عليكم كتير، لأنه بورانو صايرة مثل فينيسيا بس على ضيعة، البيوت صغار وكلهم ملونين، يعني شيء ما شفتوه بحياتكم. بس متنا من الجوع لأنه كل محل بيوقفوا فيه بيوقفوا بس ساعة أو ساعتين، فما بتلحق تصور، ما بتلحق تاكل، ما بتلحق، فما أكلنا شيء كل الوقت. وهلا رجعنا فورا لعند باستا تو جو اللي رحنا لعنده أول مرة. أنا بلاقي كتير طيب، ما لقينا محل تاني طيب للأسف. ما في محلات طيبة بفينيسيا، ما في مطاعم طيبة ينحكى فيها، يعني الاكل اقل من عادي، الاسعار كتير عاليه للاكل، مو محل تقعدوا بمحل تاكلوا. اكل الشوارع اطيب بكتير، فيكم تاخذوا قطعه بيتزا، فيكم تاخذوا باستا تو جو وتاكلوها، لانه عن جد المطاعم كلياتها مو محرزه الا اذا كان مطعم كتير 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 غالي بيكون طيب. سمعت انه هون في مكتبة مشهورة كتير ترشيع على الانستغرام، ما بعرف ليش، تعتبر يعني عنصر جذب سياحي، فرح نعدي هلا نشوفها. مكتبة أكوا ألتا لصاحبها لويجي فريز، اللي قرر بعد حياة قضاها بالسفر انه يعمل شيء مميز لمدينته بطريقة غير تقليدية، لهيك قرر يفتتح مكتبة ويستخدم الزوارق بدل الرفوف. بحال ارتفعت نسبة المياه ما يأثر هالشيء على الكتب. تحتوي المكتبة على درج مصنوع من الكتب، والمكان تحول مع الوقت لعنصر جذب سياحي. من أكثر الشغلات اللي مشهورة فيها فينيسيا هي الغوندولا، واللي هي قوارب مصنعة خصيصا للتنقل بين القنوات الضيقة. الجولة فيها بتكلف بين 80 لل 100 يورو ل 30 دقيقة. ثالث يوم بفينيسيا، او هو الرابع بس نحن لانه جينا متاخرين وما حسبت اليوم الاول، فثالث يوم بفينيسيا وخلصنا كل شيء، ما عاد فينا نعمل شيء، فرح نروح اليوم على ميلانو، مع انه انا كنت فيها من فتره قريبه بس اشتقت لاكلاتها بصراحه واشتقت لها. فينا نروح على فلورنس كمان، بس فلورنس مدينه ما بعرف عنها شيء لسه، ما عملت ابحاث عن الموضوع. فيكم تروحوا على فلورنس، ميلانو او بيزا، كلهم بيبعدوا نفس البعد تقريبا. فرح روح اليوم، ما رح اخذ معي شيء، ما رح اصور، رح استمتع فيها بعيدا عن الكاميرات وبعيدا عن التصوير. بشوفكم بس ارجع. هلا وصلنا لاخر يوم بفينيسيا، رايحين بعد شوي على المطار. رح نلخص رحله 4 ايام بالمختصر المفيد. فينيسيا تستحق الزياره ولكن لا تستحق الاقامه، يعني حلو انه تجوا عليها بس تجوا وتروحوا ما تضلوا فيها. احلى شيء بفينيسيا هي فينيسيا نفسها، يعني هي البلد نفسها كتير حلوه بس ممله. يفضل تخلوا اقامتكم مثلا بميلانو او فلورنس وتجوا تزوروها، بتكونوا هيك شفتوا بلدين، وهي ما بدها اكثر من يوم من الصبح للمساء بكفيها. واحلى نشاط عملته كان رحلة مورانو وبورانو. فينيسيا ما فيها حياة بالليل أبدا، بتصير كتير عتم وكتير فاضي. الأكل اللي فيها لا يمثل الأكل الإيطالي، وطيابة الأكل الإيطالي بأي صلة، غير مناسب أبدا للي معه أطفال أبدا، وخصوصا إذا معك لسه دراجة أطفال، يعني بتنسى الموضوع تماما أبدا، الغير رحلة فورا. وللأسف أيضا غير مناسب لذوي الهمم اللي بحاجة لكرسي متحرك. بس نرجع منأكد إنه ما يستحق الزيارة، لازم تجوا تشوفوا المكان المميز اللي ما رح تشوفوه غير هون، عالم تاني. وهيك بنكون خلصنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تستفادوا منه برحلتكم على فينيسيا. اذا عجبكم ما تنسوا تحطوا سبسكرايب ولايك، تدعمونا القناه شوي. بشوفكم بفيديو جديد، باي باي.